دام حكيت لي حكاية غريبة جدا عن أختها. مش عارفة انتوا تصدقوها ولا لأ. بس الحكاية هي حلوة بصراحة يعني. هي حكاية حلوة وقصة جميلة كده ولذيذة. تابعوا كده معايا القصة فيها حاجات غريبة كده وسبحانك يا رب يعني. الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر يا رب العالمين. انا بعمل ايه دلوقتي؟ انا كنت مفصصه رمان والقشر الابيض على وشه. فقلت بقى انا احط عليه ميه كده عشان القشر الابيض ده يطلع، و لازم الافضل ان احنا نشطفه كده بحيث ان القشر الابيض ده يطلع منه لانه بيبقى رخم بصراحه يعني. تابعوا حبايبي الغاليين الفيديو واعتبروا نفسكم ان انتوا اصلا بتساعدوني من خلال القناة. يعني لما تشاهدوا الفيديو كده وتعملوا لايكات للفيديو ترفعوه، ربنا يكرمنا جميعا وربنا يرزقني ورب يجعله في ميزان حسناتكم. ساعدوني يا حبايبي كده، انتوا عارفين الظروف والجوابات. ربنا يكرمكم جميعا. وكمان الفيديو هتسمعوا حكاية قصة جميلة وهتستمتعوا بيها، وهتشوفوا نصرة بقى وهي ماشية على السقف وماشية على الحيطة. بس قبل ما ابدأ الفيديو، اكيد انا مش بورس، مش ماشيه على الحيطه ولا السقف، انا بهزر معاكم يعني، انتوا عارفين طبعا بهزر معاكم. صباح الخير وصباح السعاده وصباح السكر الزياده، ويومكم ان شاء الله خير وبركه وسعاده وربنا يستركم جميعا. بس عايزه ارد على سؤال كده. الناس اللي بتقولي يا نصره انتي بتصوريش الست بتاعت اللي بتشتغل معاكي. قبل كل شيء الست دي عارفه ان انا عندي قناه، وعارفه انها ممكن تتلقط في القناه يعني، وانا بصور كده. ما ببقاش قصدي يعني، هي مش سور ذكي ولا فاتن الحمامه ولا يعني ست بسيطه وعاديه، وانا مش هدف اصورها ولا اي حاجه. ولكن انا وانا بشتغل بتكون جت كده. حتى انتوا تلاحظوا اول ما بتيجي هنا ولا هنا بروح انا مغيره، واقفه يعني مدارياها او عامله حاجه او بتاع يعني ايه. انا مبقاش قصدي يا جماعه عشان تبقوا عارفين يعني، عشان ما حدش بس يقعد يقول لي انت بتصوريها وحرام عليك وعيب عليك والكلام ده كله. وبعدين هي ست كبيره زي حالاتي، وانا مش هدفي يعني، انا هدفي انا بصور فيديو يعني. هي بتطلع كده قدرا في الفيديو. تمام، صلوا على النبي يا حلوين يا معسلين يا مسكرين وتعالوا تابعوا معايا الفيديو. اول هام انا كده هي كانت طالعه في الجنينه، رحت ربط لها الكيس بتاع الزباله عشان تاخده معاها وهي طالعه الجنينه. وانا هنا ب بعمل ايه؟ بروق بقى المطبخ بقى. قلت لها اطلعي بقى شوفي انت ايه اللي وراك بره اعمليه، وانا بقى ايه هروق بقيه المطبخ وكده. تمام تمام. المدام قالت لي ان كان عندها اخت. اختها دي كانت متجوزه. وانا كده بشطب يا ولاد في المطبخ، يا ولاد بشطب في المطبخ، بشطب في المطبخ. بس في مقطع تاني انا مش عارفه هو راح فين، ما علينا. طبعا انا لبست طبعا تيشيرت التشريفه ده، عشان في واحده قالت لي في التعليقات استوري ما اعملي البسي واسع والبسي فضفاض والبسي بطاط. انا والله انا ما انتوا زي ما انتوا شايفين هو ده لبسي، انا بغير في ايه؟ هو لبسي واسع مش ضيق يعني. ولبست التيشيرت ده برضو ايه، الله اعلم، يمكن هي بتقول كلام حقيقي الله اعلم بيها يعني. انتوا شايفين ايه؟ ما علينا. بتقول لي ايه بقى؟ بتقول ان اختها دي كانت متجوزة وانفصلت عن جوزها وكان معاها عيلين. ممكن العيلين دول ولدين بنتين بنت وواد يعني ايا كان يعني، مش لازم نقول ايه التفاصيل بالظبط يعني. المهم جالها واحد اتقدم ليها للجواز وكان اعزب، ما كانش سبق له جواز قبل كده. خدها وسافر بيها بره. اختها بقى اللي هي بتروي الحكايه بتقول انا في يوم من الايام كنت مسافره البلد اللي اختي فيها، وخدت بعضي ورحت عشان ازور اختي. بتقول انا مش هنسى. عايزه اقول لكم قبل ما اكمل القصه، ستي دي ما كانتش حالتها حاجه خالص. ما كانش عندها اي حاجه غير شقه بسيطه كده ايجار، واللي هي اتجوزت الراجل ده وكان معاها عيلين. شقة بسيطة كده إيجار، وما كانش حالتها أي حاجة. واللي اتجوزته ده برضو ما كانش حالته أي حاجة. لكن قالوا إحنا هنسافر برا، يمكن ربنا سبحانه وتعالى يفرجها بشغل بحاجة يعني، مش عارفين يعني. مهم، وسافروا برا. فالست أختها بقى بتقول أنا سافرت لها، كنت مسافرة برا كده وقلت أعدي على أختي واطمن على عيالها واطمن عليها. بتقول والله العظيم والله العظيم ما هنسى اللي انا شفته عند اختي. ايه يا ست اللي انت شفتيه عند اختك؟ بتقول انا كنت زي ما اكون لسه شايفاه امبارح. ايه يا ست اللي انت شفتيه عند اختك؟
بتقول انها دخلت على اختها، ولقت يعني حالتهم صعبة جدا جدا، يعني ما فيش اي حاجة، لدرجة انها لقت كانوا عيالها اطفال يعني صغيرين، لقت الست فرشة جرايد لعيالها ومقعدهم عليها. والله العظيم بتحكي هذا الكلام، بتقول لقيت اختي فرشة جرايد ومقعدة عيالها عليها. تخيلوا الكلام ده. المهم ان الست دي ربنا كرمها سنة ورا التانية، ربنا كرمها. ما تعرفوش الخير ده كله اللي جالها منين. خير سبحانك يا رب. ربنا سبحانه وتعالى لما بيدي من غير حدود. اللهم لك الحمد والشكر يا رب العالمين. تابعوا السلطة دي، انا هقول لكم الست دي اختنت ازاي، وبغمضة عين. ما كان بقول لكم ما كانش حالتها حاجة، لا اللي اتجوزته كان غني ولا هي كانت غنية، واتطلقت من الراجل اللي كانت متجوزاه ومعاها العيلين، وده اتجوزها وسافروا بلد، هي بلد عربية بس انا مش فاكرة بلد اسمها ايه يعني. هنا انا كنت بعمل السلطه، والسلطه دي ركزوا كده الصوص بتاعها جميل جدا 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 جدا. انا اقترحت على المدام ان احنا نعمل الصوص ده. الصوص ده عباره عن افوكاتو، ونص وحده افوكاتو، وحطينا عليها معلقه عسل وشويه شبت وفصين توم ومعلقه مستردة ورشه من الفلفل الاسود. والمستردة انا ما بحط المستردة في صوص سلطه بصراحه، ما بحطش ملح. اللي عايز هو ياكل يحط ملح يحط ملح، وزيت زيتون وعصرة ليمونة. عايزة اقول لكم صوص رهيب جدا وخطير جدا وجميل جدا. انا بعمل السلطة ايه، هي اللي قالت اعملي خس، وفي علبة ذرة افتحيها. وطبعا لما بنفتح علبة الذرة بنشطفها من المية اللي مركونة فيها، وخيار بس. انتوا بقى عايزين تحطوا مكونات على السلطة، حطوا فلفل بقى الوان، حطوا طماطم، حطوا. هي قالت لي اعملي ده، خلاص انا هعمل زي ما هي قالت. لكن الصوص انا اللي اخترعت الصوص. تمام، جميل قوي يا جماعة. تمام، الحاجات دي كلها مغذية، الافوكاتو وزيت الزيتون والجمال ده. طيب المهم ان الست دي جوزها اشتغل هناك يشيل كراتين في سوق جملة او سوق تجاري كده، يشيل كراتين، موصلات، يودي كراتين من هنا، كراتين فيها ملابس يوديها للمحل ده، وياخدها من المحل ده يوديها للمحل ده. وكانت شغلته كده لحد ما ربنا كرمهم بقرشين. ابتدوا ان هم يجيبوا شوية ملابس من مصنع، حاجات ملابس من مصنع، ويودوها محل تاني يبيعوها، يتاجروا فيها حاجة، يعني ايه يتاجروا فيها حاجات بسيطة قوي كده، لحد البلية ما لعبت وهوبا. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. عملوا مصنع عملوا مصنع وبقوا يروحوا يجيبوا قماش بالكيلو من بلد القماش رخيص فيها. بلد مش طبعا مش في مصر، ده كل الكلام ده بره. بقى يسافر بلد، عارف ان البلد دي ادي انا بعمل صوص السلطه اهو. العسل مش عايز ينزل، بتاع دي رخمه يا ولاد وغبيه. تقعدي تتك يقولك سهله. سهله ايه ده؟ انا بيجيني كساح يا ولاد، كساح عشان الناس تنزل العسل. انا هغزها وارتاح. المهم انا ما لقيتش غير ان انا اسهل ان انا افتح بقى واريح دماغي، ما علينا. المهم بتقول ان هي يعني عملوا مصنع، وجابوا بنات تشتغل او رجاله تشتغل، وبقوا يجيبوا الحاجات اللي نازله في السوق جديده، القصات او بلوزات او عبايات او قمصان او اي حاجه، حاجات نازله موضه او نازله قصه جديده يعملوها. وكانوا يعني في خلال سنه او سنتين ربنا سبحانه وتعالى كرمهم كرم من وسع. يعني بسم الله ما شاء الله. طب ليه بقى كانوا بيعملوا الناس دول؟ الناس دول كانوا بيعملوا مثلا يجيبوا قماش كتير جدا ويودوه المصنع، ويقولوا له عايزين مثلا نعمل 70 حته من دي، 100 حته من دي. القماش اللي هم جايبينه يعمل لهم وزبادي. كويس ان انا افتكرت الزبادي، يخرب بيتك يا نصره. وكوبايه زبادي. الصوص ده بيبقى تخين، عايزه تخففيه خففيه. اصلا انت لما تحطيه على السلطه وتقلبيه، انت بتاكلي سلطه، هو بالميه اللي في السلطه هيبقى طري وهيبقى لذيذ ومغذي وحلو قوي. المهم تجيب مثلا زي ما بقول لكم كده، تجيب القماش اللي هي موديه مثلا هيعمل 100 حته، انا عايزه 100 حته من ده، يطلع 150 130 140. ال 30 او 40 الزياده اللي يطلعوا يتصدقوا بيهم، يطلعوهم لوجه الله. بيجامات،
جلاليب، عبايات، اي حاجة يتصدقوا بيها والله العظيم، لدرجة الملاجئ، الملاجئ بتاعت الأطفال اللي هم اللي لهم لا أم ولا أب، الأيتام، يودوا. عايزة أقول لكم أنا شفت إن يعني عربية نص نقل محملة بطاطين، مش من البطاطين الرخيصة، بطاطين من الجميلة الناعمة الحلوة، يودوها الملاجئ، يودوا هنا ويودوا هنا. عايزة أقول لكم برضو أنا نبني من الحب جانب، يودوا في كل حتة. على فكرة المدام اللي بحكي لكم عنها دي، ده شغل من زمان قوي، مش هي اللي انا بشتغل عندها دي. عايزه اقول لكم كميه الخير اللي جات للست دي لا تحصى ولا تعد، والله يا جماعه لا تحصى ولا تعد. وده من ايه؟ انها بتتاجر تجاره مع رب العالمين. انتم مصدقين ان واحده ما حلتهاش اي حاجه، في يوم من الايام عيالها كانوا قاعدين على ورقه جورنان، يعني ما كانش حتى عندها سجاده تفرشها، بعد سنتين تلاتة الخير ده كله يبقى عندها؟ وده كله لأنها بتتاجر تجارة مع رب العالمين. ربنا يكرمها ويسترها ويكفيها شر المرض ويكفيها شر المستخبي على الخير اللي هي كانت بتعمله مع الأيتام ومع قرايبها ومع أهلها ومع جيرانها ومع شغالينها. ربنا يكرمها. ربنا كرمها وبقى عندها بدل المحل محل واتنين وتلاتة، ربنا كرمها وبقى عندها شقة تمليك وبقى عندها فيلا. ربنا يكرمكم ويكرمها ويكرم جميع ما خلق على وجه الأرض. عمر الخير اللي بتعمليه إن كانت كلمة خير أو فعل أو أي حاجة عمرها ما بتروح. أشوفكم على خير إن شاء الله بإذن الله في فيديو جديد.